البركة الله ان شاء الله غادي نبداو la formation ديالنا، حيت عندنا التزامات اخرى مع مواعيد ان شاء الله اخرى من بعد، خاص ضروري نبداو. ان شاء الله غنكونوا نحاولوا ما يمكن نسجلوا هذا التكوين هذا، اننا نبارطاجيوه مع الاخوة اللي ما قدروش يحضروا معنا. Alors غادي نبارطاجي معكم ان شاء الله l'écran. Partager l'écran واضح مزيان. Alors كيف ما كتشوفوا هذا هو الحساب، هذا هو الحساب ديال اي واحد كيدخل ال back office ديالو. ملي كيدخل كيكليكي على الحساب ديال ال trading كيطيح في هاد la page هادي. هنا ما غنشوفوش، ما غنهضروش على ال back office كله، ولكن غنهضروا على داكشي اللي كيخصنا la formation ديال اليوم ان شاء الله. Alors الحاجة اللي خصنا نعرفوها c'est que خصني ضروري نربط الحساب ديالي مع واحد ال wallet خارجية ديالي باش يمكن لي نحول يعني البيتكوين، الارباح ديالي يمكن لي نحولها. خاص ضروري نربط هذا الحساب ديال Omega Pro مع واحد ال wallet ديال Binance. بالنسبة للاخوان والاخوات اللي ما تعرفوش يكريو حساب Binance، يمكن لك دير sur YouTube créer compte Binance ولا انشاء محفظة في Binance، ولا ب l'anglais دير باي لغة وغيعطيها لك، دير حتى بالدارجة راه غيعطيك كيفاش تكريي الحساب ديالك في المنصة ديال Binance ولا Coinbase ولا Trust Wallet، يعني اي منصة من المنصات. حنا كنصحوا Binance اللي sécurisée ويعني عملية، وهي اللي غادي نشوفوا منها اليوم كيفاش يمكن لنا ناخذوا يعني رقم المحفظة ديالنا. قبل ما نمشيو نشوفوا Binance كيفاش يمكن ليا بعدا نبدل ولا كيفاش نقدر نبدل هاد المعلومات هادو، وهنا اللي غادي نقول لكم غنمشيو لل profile وعندنا view my profile. غنحاول ما يمكن نمشي شوية باش la plupart يتبعوا معنا. وهنا كما كتلاحظوا عندنا هنايا واحد ال crayon بحال modifier. Alors كنديرو modifier، وكيف ما كتشوفوا هنايا معلومات كيكونوا عامة، ولكن المهم عندنا هنايا الشاهد هو انه عندنا هنايا البيتكوين. هذا هو الرقم المحفظة اللي خصني نكتبو باش يمكن ليا يعني نتوصل بالارباح ديالي ملي غنبغي نخرجها. Alors هاد الرقم هذا ملي غنجيبو، وشنو هو هذا الرقم هذا وشنو كيعني لي انا؟ كيف ما قلت لكم كل واحد فينا خص يكون عنده محفظة ديالو خاصة اللي كاينه سواء في Binance سواء في احد المنصات، منصة من المنصات اللي موجودة. Alors هنايا هذا مثلا حساب Binance اللي déjà كرييتو. كما قلت لكم اليوم ما غنشوفوش كيفاش نكرييو حساب Binance، هو سهل جدا، فيه شوية ديال les confirmations داكشي يمكن لكم تتبعوا الخطوات من شي فيديو في يوتيوب، وغادي كل واحد فيكم يتبع الخطوات بالضبط غادي يقدر ينشا الحساب ديالو بدون اي مشكل. حنا اليوم غنهضروا على يعني باش نخرجوا الفلوس ديال Omega Pro لان ما غنلقاوهمش في يوتيوب، ولكن بالنسبة ل Binance يكونوا اكيد ان كاين بزاف ديال les vidéos اللي يقدروا يعطيونا كيفاش نشئوا الحساب ديال ولا نشئوا wallet ديالنا في المنصة ديال Binance. Alors هنا كيف ما كتشوفوا في الصفحة الرئيسية، الا كليكيت مثلا هنايا غادي يعطيني portefeuille. ملي كنمشي لل portefeuille كنمشي نكليكي على vue d'ensemble، portefeuille، vue d'ensemble du portefeuille. Alors كيجي هنايا كيعطيني واحد ال récap ديال داكشي اللي خرج في اللي دخلت اللي عندي في ال portefeuille ديالي. Bien sûr هذا الحساب هذا ما فيه صفر. وهنا كاين عندنا واحد ال bouton صفر dépôt. Alors هنا خصني ضروري ندخل لهنايا باش يمكن ليا نعرف شنو هو الرقم ديال ال wallet ديالي. غنكليكي على dépôt وغادي نكليكي على déposer des cryptos. Alors parfois الانسان ملي تيكليكي على portefeuille و déposer des cryptos كيطيح directement هنا fiat. Alors الا طحتي هنا في فيات ما غاديش تلقى ال numéro ديال ال BTC ديالك ديال ال wallet. خاصك ضروري تعاود تكليكي هنا في vos cryptos، عاد كيبان لك الرقم ديال ال wallet ديالك. ولاحظوا مزيان هنا كاين بزاف الاختيارات، خاصكم تردوا البال بانه الاختيار اللي هو مسيليكسيوني هو BTC. Alors ملي تيكون BTC هو اللي مسيليكسيوني، ال wallet اللي خصنا نكوبيو هو هذا. سواء اننا كنسيليكسيوني وكندير copier، سواء عندنا هنايا déjà هاد l'icône هادي هي كتقراو دابا copier l'adresse، يعني كنكليكي هنايا copier adresse، كيعطيني adresse copiée. صافي، دابا l'adresse عندي انا في ال presse-papier ديالي، يمكن لي نمشي Omega Pro، le back office ديالي Omega Pro، ونكوليها في المكان المناسب اللي هو هذا. Alors هنا كنحيد هادي وكندير، bien sûr بالنسبة للناس اللي ما عمرهم داروا شي wallet، غتكون عندهم هذا المكان خاوي، بحالو بحال transact password، بحالو بحال Skype ID، يعني واحد le champ اللي هو خاوي، واحد المكان ديال الكتابة اللي هو خاوي. كنكولي، كنجي مثلا هنايا نحيد وغادي ندير contrôle V ولا coller، كنكليكي هنايا كنقول coller، كيتكولا عندي هذاك الرقم ديال المحفظة ديالي. اشنو خصني ندير دابا؟ خصني ندير ضروري transact password. يعني ثلاثة الحوايج ما خصهمش يخطاونا ما حنا باقي مع Omega Pro، هو ال login ديالنا، ال password ديالنا، وال transaction password. ما يمكنش ندير اي حاجة في الحساب ديال Omega Pro اللي ما عنديش transaction password. يعني ال login وال password كيدخلوني juste لل back office، ولكن باش يمكن لي ندير جميع التغييرات في ال back office خاصني ضروري من transaction password. يعني هنا كندير transaction password، كندير submit. ملي كندير submit شنو تيعطيني؟ تيصيفط هو واحد ال OTP، يعني la vérification ديال ال OTP كيصيفطها لينا الايميل ديالنا. يعني خص يكون عندي دائما ال accès الايميل، وكنقل هذاك الرقم اللي كيصيفطوه ليا كنقلو هنا في ذاك، يعني كتجيني واحد الصفحة واحدة اخرى، ما غاديش نديرو هذا الشيء دابا. كتجيني واحد كيقول لي vérifie ال OTP في الايميل ديالك. Automatiquement كنمشي كنلقى ذاك ال numéro، تنكوليه، OK، c'est bon. هل يعني المحفظة ديالي او ال wallet ديالي ولات لي ال back office ديال Omega Pro؟ هذه المرحلة الاولى ضرورية جدا، اللي ما يمكنلكش انت فيها كيقول لك سحب الفلوس، ولكن فين غتسحبهم؟ فين غتصيفطهم؟ خاصك تصيفطهم ضروري لواحد المحفظة اللي هي خارجيه. Alors المرحلة الاولى هي هذه. قلنا نكريو compte في Binance، غنمشيو لليوتيوب غنديرو créer compte Binance، غيعطيني كاع les vidéos اللي كاينين، كاين بزاف les vidéos. كنختار فيديو، كنتبع les étapes، كنكريي في 10 دقائق ولا كنكون كريت ال compte ديال Binance. كندخل ال Omega Pro وكنجي profile هنايا، profile ولا bien sûr كاينه من هنايا، mais نمشيو حنا دايما من هنايا، profile، view my profile. كنطيح في هاد la page هادي وكنكليكي هنايا في هاد le crayon اللي كاين على اليمين، automatiquement باش يمكن لي ندخل لهاد la page اللي نقدر نحدد فيها ولا نكتب فيها الرقم ديال ال wallet ديالي. Alors هذه قلنا المرحلة الاولى. المرحلة الثانية هو انني خصني نكون عارف، يعني انا غنرجع لل dashboard، خصني نكون كنشوف بانه عندي ارباح. Alors شنو هما الارباح اللي يمكن لي نخرجهم؟ يمكن لي نخرج الارباح ديال e-wallet، يمكن لي نخرج الارباح ديال ال compounding wallet. الارباح اللي كيكونوا في ال passive wallet ما يمكنليش نخرجهم. علاش؟ لان هادو هما الارباح اللي كيبقاو يعني كيديبلوكاو شيئا فشيئا، يعني تيبقاو ديك 30% اللي كتبقى بلوكيه في ال back office. وبالنسبة لل deposit wallet، كاين الناس اللي مثلا تيبغيو يديروا ال upgrade، هنا يمكن ليه يدوز. حنا نشوف كيفاش يمكن لنا ندوزو، يعني من ال e-wallet ولا ال compounding wallet ندوزو لل deposit wallet. Alors كلشي عندنا في هاد الجوج هادو، transaction و transfert. غادي نبداو بال compounding wallet، يعني شي واحد اللي بغى يخرج الارباح ديالو carrément ال wallet ديالو الخارجية اللي هي في Binance، اول حاجة خصو يديرها هو انه خصو يمشي لل transfert، يكليكي على transfert اللي كاينه هنايا تحت من transaction. Alors نكليكي على transfert، شنو كان يبان لينا هنايا؟ كيبان لينا بان عندي واحد la sélection ديال ال package. علاش دايرين هاد ال sélection package؟ كاين الناس اللي هما في نفس الحساب ديالهم ديال Omega Pro شاري ثلاثة الباقات، يعني شاري باقه مثلا ديال 0.03 الاول و 0.005 و 0.01. Alors هنا تيقول لك انت بغيتي تخرج الارباح ديالك من اي compounding wallet، واش ديال هذه الباقه هذه ولا الثانية ولا الثالثه. داكشي تيكون عندي هنايا ثلاثة ديال، يعني تيكون عندنا واحد كما كنسميوها la zone de sélection، واحد الاختيار اللي يمكن لي نختار الباقه اللي بغيت نخرج منها انايا هاد الارباح ديالي. Alors une fois كنختار تيقول لي هنا شنو هو المبلغ اللي يمكن لي نخرجه. Alors هنا bien sûr هادشي اللي كيبان لي هنا ما يمكنش لي نخرجو، لانه اقل حاجة يمكن لك تخرجها من ال compounding wallet هي 0.003. هي اقل حاجة بالنسبة باش دوز مثلا من ال e-wallet اللي غيجي معنا. باش دوز من ال e-wallet لل deposit خص هو اقل حاجة هو 0.001، ولكن باش تخرج الفلوس ديالك يعني المحفظة الخارجية خاصك ضروري يكون عندك 0.003 اقل مبلغ تقدر تخرج. Alors هنا كتشوف تعطيك هنا ال package ديالك، ال balance شحال فيه، وهنا كتختار، تقدر تخرج كلشي، تقدر تخرج غير واحد المبلغ من داكشي اللي عندك. مثلا supposons شي واحد عنده 0.0123، alors يقدر يجي هنا يكتب 0.0123، يقدر يكتب فقط 0.01. شنو غيبقى عنده في ال compte en démat؟ غيبقى عنده 0.0023، فهمتيني؟ يعني كتخرج انت داكشي اللي بغيتي، ولكن في حدود انك ما تتعداش، ما تكتبش مبلغ. ما يمكنش انت عندك في ال compte 2000 درهم بغيت تخرج 3000 درهم. الا عندك 2000 درهم راه تخرج 2000 درهم ولا اقل من 2000 درهم. C'est la même chose هنايا بالنسبة للعملة الرقميه. Alors قلنا هذاك المبلغ اللي كيبينونا هنا صافي هو اللي يمكن ليا نقدر نخرجو. كنكتب هذا المبلغ اللي بغيت نخرج نكتبو هنايا، ودائما كيف ما قلت قبيلة ال transaction password هو اللي غادي نحتاجوه باش يمكن نخرجو. كنكتب هنا ال transaction password ديالي وكندير transfert. Une fois كندير transfert كيعاودوا يصيفطوا لي واحد OTP verification الايميل، يعني واحد الرقم ديال التاكد كيصيفطوه للايميل، وهذاك الرقم خاصني نطابيه حتى هو في هذيك البلاصة اللي كيعطيوني. كندير OK، كنلقى الفلوس ديالي موجودين باش يخرجوا، باقي ما خرجوش، ولكن غير وجدتهم باش انه يمكن لي نخرجهم لل wallet الخارجيه، فهمت؟ Alors دابا هذه المرحلة الثانيه. قلنا المرحلة الاولى كرينا compte Binance وحددنا الرقم ديال المحفظة ديالنا في الحساب ديالي، اللي هي الرقم ديال المحفظة الحساب ديالي Omega Pro. المرحلة الثانيه، الا بغيت نخرج من Compounding wallet خاصني ضروري ندوز في الاول من transfert. هذه هي المرحلة الاولى اللي خصنا ندوز منها. ندوز من transfert، نوجد الفلوس اللي بغيت نخرج. Une fois دازت هاد l'opération مزيان، هاد المرحلة دازت مزيان، هنا كنمشي للمرحلة الثالثة والاخيرة باش يمكن لي نخرج الفلوس لل wallet ديالي. كنجي هنايا وكندير withdrawal request، هذا الاختيار، كنكليكي على transaction وكنختار الاختيار الثاني withdrawal request. وهنا كيف ما كتشوفوا عندي جوج ديال الاختيارات، تيقول لي سواء انني نخرج من ال e-wallet، سواء انني نخرج من ال Compounding wallet. Alors هنايا الا شفت ملي كندير e-wallet عندي 0.0007، ولكن الا درت ال Compounding wallet شنو غنلقى؟ غنلقى صفر. Alors علاش غنلقى صفر؟ لان هذيك المرحلة اللي هضرنا عليها دابا قبل انا ما درتهاش. علاش ما درتهاش؟ لان ما عنديش اقل حاجة اللي هي 0.003. كون كانت عندي نقدروا نديروا. علاش؟ لان يلاه درت السحب، ما عرفتش اليوم ولا البارح. Mais باش يمكن لك كنا دير داكشي اللي درتيه في ال transfert هنا، داك l'opération اللي درناها في transfert، مثلا في transfert دوزنا 0.0123، شنو غادي نلقى هنايا؟ غنلقى مكتوب عندي available balance 0.0123، ويمكن لي ديك الساعة حتى انا نخرج داكشي اللي بغيت. Alors ملي كنقول ليه هنايا شحال بغيت نخرج، نقول له بغيت نخرج 0.0123، شنو كيدير هو؟ تينقص les frais، كينقصهم هنايا، وكيقول لك شنو غيدوز لعندك ال wallet الخارجي ديالك. هو اللي تيعطيها لك هنايا receivable amount، يعني المبلغ اللي غتوصل به نتايا هو اللي تيكون هنايا. وهنا كيبين لك شنو هما les frais اللي غادي يتنقصوا لك من هذاك المبلغ اللي انت اختاريتي. هذا هما les frais، يعني ما غيوصلوش لك، ولكن اللي غيوصلك في المحفظة ديالك هو هنا. وكتقول لي واش بغيتي توصل بالارباح بيتكوين؟ Bien sûr هو اللي كاين، هو الاختيار اللي كاين بيتكوين. وهنا تيعطيك par défaut هذيك ال wallet اللي انت déjà درتيها في view profile ولا edit profile، يعني كيعطيك نفس هذاك الرقم اللي درتيه. انت خصنا نتاكدوا مزيان بان هذاك الرقم درنا ليه copier coller، ما كتبناش في يدينا باش ما نغلطوش، نكوبيوه من ال Binance ونكوليوه directement في ال back office ديالنا. Alors هذا الاخر ما كنبدلوش، ما كنقيسوش فيه. كنجي عاوتاني نيشان مرة اخرى، عندنا علاقة بال transaction password، كندير transaction password ديالي، كندير submit، كتعاود يوصل لي رسالة في الايميل ديالي. كنمشي بالنسبة للرسائل، الناس اللي مفرقين في الايميل ديالهم، دايرين مثلا notification، دايرين forum، دايرين هادو، دائما غتلقاو هاد الرسالة ديال Omega Pro كتوصلك في notification، ما كتوصلكش la boîte de réception ديالك اللي هي عاديه، mais كتوصلك في ال notification. هي غير ملاحظة باش الناس ما يبقاوش يقلبوا على ال mail فين كاين هادشي كله. بعدا خاص النهار الاول اللي انت جاك الرسالة. تقدر الرسالة النهار الاول جاتك مثلا بس ال spam، خاصك تمشي لذاك الرسالة ديال Omega Pro دير ليها يعني اعتبر هذه الرسالة هذه انها ماشي spam، non spam، باش يبقاو الرسائل ديال Omega Pro يجيوك في la boîte de réception ويجيوك في ال notification، ما يبقاوش يجيوك دائما في spam، sinon ديما ما غتلقاهمش، غتبقى تقول راه ما كيوصلنيش رساله. Alors ديما خص الانسان يفيريفي في ال spam الا ما لقاش هاد ال notification. غير ملاحظة بينا. Alors قلنا هنايا كنديروا ال transaction password ديالنا، كنديروا submit، ومن بعد كتوصلنا عاوتاني ايميل، كنمشي ذاك الرقم كناخذو، كنعاود نكتبو، كندير OK، وهنا المرحلة دازت، يعني الفلوس ديالي راهم في طور يعني الايصال للمحفظه. واحد الحاجة اللي خصنا نعرفوها ان في Omega Pro باش يمكن لك ترسل الفلوس ديالك للمحفظه عندك جوج الحوايج. الا درتي الارسال ديال الفلوس من الاثنين للاربع، automatiquement الفلوس ديالك غادي يكونوا في نهاية الاسبوع، سواء السبت سواء الحد، فهمتيني؟ تما غيبانوا عندك في ال wallet ديالك. الا درتي الارسال ديال الفلوس من المور الاربع، يعني الخميس الجمعه، automatiquement الفلوس ديالك غيكونوا الاسبوع المقبل. Alors نحرصوا دائما اننا الا بغينا نديروا الارسال ديال الفلوس ديالنا لل wallet الخارجية ديالنا، automatiquement نديروها soit اثنين soit ثلاث soit الاربع. يعني هذه ملاحظة مهمة باش يمكن لي نتوصل بهذه الفلوس ديالي في الاخر ديال الاسبوع maximum، السبت ولا الحد، في ال wallet الخارجية ديالي. Alors باش يمكن لي نشوف فين وصل هذا ال transfert ديالي، قبل ما نرجعوا نشوفوا ال wallet غنشوفوا كيفاش يمكن لي نتابع هذا ال transfert ديالي فين وصل. Alors غنمشي هنايا ال wallet وغنمشي كنكليكي على wallet، كنمشي نكليكي على compounding wallet. Alors هنا كنلقى بانه عندي credit output، فوقاش خرجتو؟ ها هي هادي debit compounding interest في هاد la date هادي، كيعطيني le montant شحال خرجت، c'est exactement ça. كيعطيني هادي، وعندي حاجة اخرى، كنمشي transaction وكندير ليه withdrawal history. Alors هنا كيف ما كتشوفوا كاين جوج المرات اللي خرجت من هذا الحساب هذا. خرجت واحد المرة هذا المبلغ هذا approved، يعني داز، والمبلغ اللي درتو البارح، je pense اليوم le 20، oui، المبلغ اللي درتو البارح هذا le transfert هذا مازال تيعطيني pending، يعني راه مازال en cours. فوقاش غيولي عندي في ال wallet الخارجي ديالي اللي هي Binance؟ نهار اللي غنشوف transfer date عطاها ليا وغيولي بلاصة pending غيولي عندي approved، يعني confirmé، يعني ال transfert داز 100%. هنا غنكون تاكدت بانه غنمشي نقلب في Binance نلقى دوك الفلوس اللي صيفط راهم كاينين عندي في Binance. Alors هادو هما كيفاش يمكن لي نتبع يعني ال transfert ديالي من ال back office ديال Omega Pro للحساب الخارجي ديالي. Alors نشوفوا دابا نفس الطريقه، كيف ما هضرنا دابا على ال compounding wallet، نفس الطريقة يمكن لي نديرها مع ال e-wallet، sauf que في ال e-wallet ما كنديرش ديك المرحلة الاولى ديال ال transfert. ال transfert ما كنديرش في ال e-wallet، كنمشي directement لهنايا transaction وكندير withdrawal request، وكنلقى ال e-wallet كيعطيني المبلغ اللي كاين عندي. Alors دائما حتى هو باش يمكن لي نخرج خاص يكون عندي minimum ديال 0.003. الا كان عندي في ال e-wallet كيمكن لي نخرجو بدون اي مشكل، وكيتنقص هو منه les frais، وكيعطيني شنو هو المبلغ اللي غادي نتوصل به هنايا. كندير transaction password، نفس les étapes ديال الاخر. Alors هادشي اللي بغينا نخرجوا فلوسنا من ال back office ديال Omega Pro بغينا نصيفطوهم للحساب خارجي اللي هي منصة ديال Binance كمثال. هنا دابا غنشوفوا الا بغيت ندوز البيتكوين soit من e-wallet لل deposit wallet، soit غندوز لشي واحد اخر، يعني معايا شي واحد في le réseau. تنقول شي واحد اخر، خص شي واحد يكون معايا في le réseau، soit descendant soit ascendant، يعني soit الناس اللي معايا في l'équipe ديالي لتحت، soit les sponsors ديالي، يعني ال upline ديالي ولا ال upline ديال ال upline ديالي. يعني l'essentiel خص يكون عندي في la ligne ديالي، ما يمكنش نصيفط مثلا شي واحد اللي هو cross line، يعني داخل انايا مع، نعطيو exemple مثلا انا وعلي وعبد الرحيم. Alors كاين عبد الرحيم وكاين علي على اليمين وكاين على اليسار، انا ما يمكنش ليا نصيفط العالي، نقدر نصيفط عبد الرحيم oui، ولكن ما نقدرش نصيفط العالي، لان علي il ne fait pas partie من le réseau ديالي، من la ligne ديالي. Alors يمكن لي نصيفط فقط la ligne ديالي، soit la ligne ديال les ascendants، soit la ligne ديال les descendants، soit الناس اللي فوق مني، soit الناس اللي تحت مني. وهذا باش ندير هذه الطريقة ديال الارسال، يمكن لي نمشي transaction، كنكليكي على fund transfer. Alors fund transfer، شنو عندنا؟ عندنا جوج اختيارات، عندنا self هنايا، عندنا self و other. Self ça veut dire بغيت نصيفط راسي، يعني انايا من e-wallet ولا من Compounding wallet بغيت نصيفط لل deposit wallet. Bien sûr هنايا راه ما يمكنش ليا نلقى الفلوس في ال Compounding wallet الا ما درتش ذاك المرحلة الاولى ديال ال transfert. يعني اي حاجة غنخرجها من ال Compounding wallet نعرف بان خصني ندير ضروري المرحلة الاولى اللي هي transfert، عاد غنلقى الفلوس في ال Compounding wallet. الا ما درتش transfert ما يمكنش ليا نتصرف هذوك الفلوس اللي كاين في ال Compounding wallet. باش يمكن لي نتصرف فيهم خصني ضروري ندير المرحلة الاولى اللي هي transfert. بالنسبة لل e-wallet لا، هذه المرحلة الاولى ما كايناش، directement كتقدر نتحكم في الفلوس ديالي اللي كاين في ال e-wallet اللي هما هادو. Alors ملي كندير هنايا، قلنا كنبغي نحول الفلوس مثلا من ال e-wallet ولا Compounding wallet لل deposit، كنجي فقط هنايا لل transaction ولا ال fund transfer، كنطيح في هذا l'écran هذا. Alors كنختار هنايا منين بغيت نصيفط الفلوس، واش من ال e-wallet لا Compounding، وهنا تعطيني ال deposit، تعطيني اختيار واحد اللي هو ال deposit wallet. علاش كندير في ال deposit wallet؟ باش يمكن لي نشري باقات جديده. مثلا تجمعوا في عندي الارباح، تجمعت عندي واحد 0.03، انا بغيت نزيد باقه اخرى ديال 0.03، كنجمع دوك الارباح ديالي اللي تجمعوا مثلا من ال e-wallet ولا من ال Compounding، الا بغيت نقيس الارباح ديال les commissions journalières، كنحطهم في ال deposit wallet وكنشري الباقه ديالي باش ندير ال upgrade. هادشي اللي بغيت ندير ال upgrade ديال باقه اخرى. Alors هنا تندير ال deposit، دائما transfer amount، شحال بغيت نصيفط، وال transaction password bien sûr كتبقى دائما في اي عملية من العمليات، كتكون عندنا transaction password، وكندير proceed. كيوصلني دائما mail، كن confirmer هذاك الرقم اللي تيوصلني، كندير OK، صافي، الفلوس ديالي راه دازو لل deposit. ال deposit كيدوز sur place، يعني ما كاينش، ماشي بحال داك الفلوس اللي بغيت تخرجهم من ال back office ديال Omega Pro، بغيت نصيفطهم لل wallet ديال الخارجية اللي هي Binance. لا، كيكون عندي من كندير التحويل الداخلي، يعني وسط Omega Pro، كيكون عندي sur place، que ce soit ليا انايا، يعني من ال e-wallet لل deposit ولا من ال Compounding لل deposit، ولا الا بغيت ندير transfert لشي واحد معايا في le réseau، que ce soit لتحت ولا الفوق، حتى هو كيدوز sur place. Alors الا بغيت ندير شي واحد اخر في le réseau، شنو كندير؟ كنجي كندير other، وكندير هنايا le يعني ال username ديالو، فين ال username ديالو. مثلا هنا اذا درت هكا غيعطيني بانه راه غنصيفط un autre compte ديالي، وغنختار بغيت نصيفط. Par contre باش نصيفط انايا الفلوس، البيتكوين ça veut dire، من الحساب ديالي لحساب اخر، خاص ضروري ندوز من ال deposit wallet. يعني انا قلنا الاولى اننا نخرجوا الفلوس ديالنا من ال Compounding wallet ولا من ال wallet، نصيفطوهم من الحساب الخارجي اللي هو Binance، هذا فهمناه وشرحناه مزيان. الحاجة الثانيه، بغيت نصيفط الفلوس داخليه، ما كاين حتى شي مشكل، نقدر نصيفط من ال e-wallet لا Compounding wallet لل deposit wallet. ولكن الا بغيت نصيفط الفلوس لشي واحد معايا في le réseau، يعني خصني ندوز من جوج المراحل. المرحلة الاولى هي انني نصيفط الفلوس ليا، يعني كاع داكشي اللي بغيت نصيفطو، مثلا بغيت نصيفط 0.01 بيتكوين شي واحد، غادي الا كانت عندي في ال e-wallet غناخذها من ال e-wallet نديرها في ال deposit wallet، غتولي عندي في ال deposit wallet. عاد غادي نمشي ل other وغادي نكتب ال username ديال هذاك السيد اللي بغيت نصيفط ليه. ولكن هنا الاختيار اللي غنلقاه هو ال deposit wallet، يعني داكشي اللي حطيته في ال deposit wallet غيبان لي هنايا، وديك الساعة غنقول لي فين بغيت نصيفط للسيد الاخر. دائما غنصيفط ليه في ال deposit wallet، ما يمكنش نصيفط ليه في شي محفظة اخرى. وكندير transfer amount، يعني شنو هو ال montant اللي بغيت نصيفط، و transaction password، ثاني transaction، نفس l'étape، confirmer، كيوصلني mail، كناخذ داك الارقام اللي وصلوني وكنديرهم في واحد l'écran اللي غيجي من مور هذا، كندير OK، automatiquement داك البيتكوين تيكون مشى عندي، يعني هذا السيد هذا ولا هذا الشخص اللي بغيت نصيفط لك، soit في le réseau الفوق ولا في le réseau تحت. Alors هادو هما الطرق اللي كاينين باش يمكن لي نخرج الفلوس، que ce soit في le réseau، يعني بغيت نصيفط الفلوس في le réseau، que ce soit نخرجهم خارج le site ديال Omega Pro، المحفظة خارجيه، Binance ولا Coinbase ولا اي منصة من المنصات العالمية اللي كاينين ديال بيتكوين. وتاكدوا الله يخليكم، حتى ملي كيكون في منصة كيكونوا بزاف ديال الاخر، تاكدوا دائما بانكم كتسيليكسيونيو ال BTC. ما غناخذش واحد المحفظة ديال شي عمله واحدة اخرى ولا لا، كناخذ المحفظة اللي كتعامل ب BTC هي هذه. Il suffit انني ندير copier هنايا ونكوليوها كيف ما قلنا قبيلة. في la partie ديال ال modification ديال les informations ديال ال profil ديالنا. Alors كنتمنى انه هذه المعلومات هادو يكونوا يعني مفيدين. غنحاول ما امكن اننا ناخذ هاد la vidéo هادي ونبارطاجيوها ان شاء الله معكم في ايام مقبله، باش حتى الناس اللي ما تمكنش انهم يحضروا معنا اليوم يقدروا انهم يحضروا معنا ان شاء الله مستقبلا. بالنسبة للاخوان اللي كيقولوا parfois 9، parfois 9 شوية قليله في المغرب، ولكن حنا في فرنسا دابا هنا راه عندنا 11 ونص، يعني الا درنا 9 ونص ل 10 غنطيح مع 12، 12 ونص، غنساليو حتى 1 ونص، صافي بلا ما تعول انك تنوض تخدم. Alors كنتمنى انه الفكرة تكون وصلت. الا شي واحد عنده شي سؤال، يعني دائما في هذا ال transfert شي حاجة ما بانتش ولا هذه، نقدروا نعاودوها يعني vite fait، لانه ان شاء الله عندنا التزامات juste après هاد la formation. Alors sinon الا ما كانش سؤال، تبارك الله عليكم، شكرا على الحضور ديالكم، وكنتمنى انه المعلومة تكون مفيدة وتكون وصلت لكم يعني بسلاسة وبطريقة سهله. تبارك الله عليكم، شكرا على الحضور ديالكم، والسلام عليكم ورحمة الله.